בשבוע שעבר, עם הגשת כתב האישום נגד הצעירה מתל שבע החשודה ברצח בן זוגה, צף מחדש העיסוק בנושא אלימות ופגיעה מינית כלפי נשים בחברה הערבית. השיח בנושא זה לרוב מושתק מחשש לשלומה של הנתקפת. מציאות אבסורדית זו נחשפת בסרט דומה, בובות בעברית, שהוקרן לאחרונה ביפו, ומנסה להציג את סיפורן הטרגי של נשים ערביות שעברו פגיעה מינית בחייהן. هديك الليلة، آخر ليلة اللي اغتصبني فيها اغتصاب كامل، يعني كامل من كل شيء، كمان جسدي، كمان جنسي، كمان يعني كل شيء، كل شيء، كل شيء. زهرة الإعداء الجنسي موجودة بكل مكان وبكل محل بالعالم. الفرق بس بين مجتمعنا العربي وبين مجتمعات تانية إنه إحنا بنحكيش عن هاي الزهرة وعن هذا الموضوع، وإنه في تابو على الموضوع هذا وما بنحكى عنه. وعشان هيك الفيلم أجا عشان يفتح الموضوع وتصير الناس تحكي عنه. أنا المزبوط كتير متفاجئة من ردود الفعل للفيلم. الكل بحب الفيلم كتير، والفيلم عم بيعرض بمحلات كتير ما كنتش متوقع أنه يعرض فيها. عم بيعرض كمان بقرى عربية، بأماكن زي كفر قاسم، الطيبة.